سلام البنات، واش راكم؟ لاباس؟ غاية الحمد لله. هتوريكم هذا المحل تاع وحده جارتي مسكينه قليله، حله محل متعاونين كاع الجوارين، نشرو عليها وقت العيد، نشرو اي حاجة خاصتنا نروحو نشرو عليها وتعطينا بالكريدي. ادعوا لها ربي يرزقها وربي يفتحها عليها ابواب الخير ان شاء الله، ربي ييسر لها. مازالت صح، هي دخلت شهرها. البنات عندها صوالح زعما شابين تاع قلاليل والسومه كاع في متناول الجميع. عندها صوالح تاع دراري، بدعيات، اي حاجة، ملابس الداخلية. ممكن تشوفوا معايا واصلوا حاجة، طلبوا لها ربي يعاونها ويكون معاها. عندنا شوف les ors، انواع تاع les ors، شوفوا معايا. اللي قالك اللي ما شراه ما يتنسه. شوفوا معايا الاخوات. عندها اكسسوارات شابين، هادو كاع ما يحولوش البنات يشراو عليها سناسل الخواتم يدوشوا بيهم، يضلوا دايرينهم وما كحالوش. بالك 3 سنين 4 سنين واحد السلسلة راهي عند بنتي ما كحالتلهاش كاع. غادي من بعد نشري عليها انا، خاصني كيما هادي عجبتني هادي. واش رايكم في هاد ال parure تاع الورده؟ شباب بزاف، تجي مع بدعية خفيفة ولا هكا حاجة خفيفة تروحي بها خرجه. عندها فيها ذو اكسسوارات شابين، شوفوا حاجة خفيفة مليحة تاع كل يوم. شوف عطوني رايكم، هذه شابه ولا الاخرى تاع الورده ولا هذه تاع كاين ثاني هذه تاع اللفعه؟ عطوني رايكم وينها. انا عجبتني تاع الورده، عطوني بني نشري عليها واحد نخليه نخرج به كش مناسبة نروح به. شوفوا معايا صوالح شابين. نقول لك اللي ما شرا يتنزه، معليش وما نشوفوا واش راه كاين جديد واش ما كانش. هذه مولات المحل ثاني ورات لي هذه تصور les gourmettes. مولات المحل انسانه كبيرة بولادها، حاله تسترزق على روحها، ثاني انسانه متواضعة تعاون القليل، ربي يرزقها ويسر لها. البنات شيت مخايط شابين هادو ملاح، ديرهم ال couvre تاعهم كي يتوسخوا تقبضي هذه المخدة direct تدخليها في الماشينه تغسليها تخرج الكتان هذا، يخرج جاي قطن جاي شباب. وهذا الكتان هذا اللي راهم معمرين به la ouate وما على باليش هي لا، تعاودي تقفل، تعاودي تهود كاع، تعاود كي تغسليها تعاود ترجع تتقفل وتنشف بالخف، تنشف. غسليها وديريها في السمش مليحة، خير من ضلي تقطعي تقلعي السلسلة ترجعي، حاجة ساهله ماهله، حنا نقولوا ما تغبنكش شوية في الشقة. شريت زوج، هي ثاني شريتها والسادة ليلي هي ثاني شريت زوج. المرة الجاية ثاني نشري لبناتي، هذه تاعي وحده تاعي وحده تاع الزوج. المرة الجاية ثاني نشري لبناتي، نشري بزوج بزوج تنكملهم ضربه واحدة.